تدوري في كل مكتبه المزيكا الكلاسيك، لو تفتكروا المحاضرات بتاعتنا بتاعت الكلاسيك ميوزك اللي كنا اشتغلنا فيها. وممكن كمان نشتغل على السوناتات والسيمفونيات الكلاسيك، يعني عندك مثلا ناس زي هايدن، موتسارت، بيتهوفن. موتسارت ممكن يكون اختيار موفق. يعني مثلا اقول لك على حاجه، افتحي يوتيوب كده، اكتبي موتسارت سبيس اداجو ADA، دي رأي كده او تخيل. خلاص هقول لك على حاجه، هنعلي دي وصوت الشرح هيبقى مكتوب، هيبان الفرق، بيتفرج مش هيعرف. لازم يبقى في لقطه ثانيه او مشهد ثاني في الصوت من غير سماعه، وبعدين حد بيلبس السماعه وبيحطها، وده لازم يكون فيجوال واضح، وبعدين ساعتها اعمل بين الصوت فيبان ان في حاجه حصلت. انت فاهم انا قصدي ايه؟ هيتكتم قوي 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 قوي، وصوت الماتيريال بقى اللي في السماعه وات ايفر انت كنت حاطه ايه في السماعه مثلا اكتر، خلاص هنعلي دي وصوت الشارع هيبقى مكتوم قوي، هيبان الفرق ان في حد حاطه الكترونيك واكوستيك لحد ما يبقى عندك مكتبه ان شاء الله حتى لو وصلوا 200 300 سامبل بتوعك على برنامج الصوت كات صغير. اوكي، بس مش الاختلاف الاصوات الكتير دوت لما يتحط كله مع بعضه هيدي ازعاج لا، ما هنعمل ايه؟ هنفلتر يعني 200 300 دول هتستخدمي منهم مثلا 40 50. وخلي بالك انت عندك في حاجات متكرره في الفيلم، يعني الاكورديون متكرر خلاص، في اصوات الكونفرسيشن اللي هي الميتاليك نويز دي متكرره، يعني في حاجات هتستخدميها اكتر من مره، يبقى عندك زي خريطه. بس عشان توصلي ده لازم تعومي في كميه سامبلز كتير. دي طريقه بدل ما تتعاملي مع مؤلف، لان المؤلف عاده هيعمل حاجه شبه كده بس على البيانو. فانت ممكن تعملي لعبه السامبلز تعدي على باخ، على بيتهوفن، على الكترونيك ميوزك، على جون ميشيل جار، على طبلة شرقي، على عود، على قانون، على نغمه، او تلعبي نغمات يعني الجزء الولد اللي كان بيحط حاجات البنت تمشي عليها ده عباره عن سلم على البيانو. لو تفتكروا في المحاضرات قبل كده نمشي بس على من الشمال لليمين، يعني هتجمعي سامبل صغيره بتتحركي بيها لو انت حابه تعملي ده. شوفي مين يقدر يساعدك في الاصوات وتسجليه وتطلبي منه. انت اهم حاجه لازم تكوني محدده من ناحيه عايزه طبقه حاده ولا طبقه غليظه، سواء طبعا راجل او ست، او من جوه ده طبقه حاده او غليظه. عايزه يقول مقاطع متكرره ولا مقاطع مختلفه، ممكن تكتبي. يعني مثلا عاوزه به الف به الف به الف به الف، ولا به الف ميم الف خ الف ح الف، يعني او ح يعني عاوزه حاجه متكرره ولا حاجه فيجوال، همهمه ولا بق مفتوح، سريع ولا بطيء، غاضب ولا محايد. يعني لازم تحددي كويس جدا كل الحاجات دي لاي حد قبل ما يخش على المنطقه بتاعه نمو الطفل، هتبقى هي اللي تحتل المساحه الاكبر، والباقي كله حاجات لازم نفادي اختيارات صارمه في المونتاج. ولازم الميوزك ما يبقاش فيها اي نوع من انواع الملل ولا التكرار، لان هي هتبقى شايله طول الوقت. ولازم يبقى فيها فرايتي، يعني شويه آلة، يعني ما تبقاش كلها على وتيره واحده مثلا بيانو او حاجه، لازم يكون فيها نوع من انواع الفاريشن نختارها. ممكن نختار حاجه مع بعض. هقول لك مبدئيا ممكن تدوري، ودي برضه هتبقى تيب ليكم كلكم عشان احنا بندور مثلا على يوتيوب ولا حاجه. انت عايزه صوت، لازم اول حاجه انت عايزه صوت الموسيقى عامل ازاي؟ يعني مودرن اكتر ولا كلاسيك اكتر؟ قديم، مصري، لكن او عايم، ما تقدريش ما يبقاش له جنسيه. عاوزاه ليه جنسيه ولا لا؟ لا. اخد من الميوزك على قد ما انا عايز مع الفيلم بتاعي، مش لازم ابتديها من الاول. انا هي اوريدي ناعمه. غير كده انت ممكن تزرعي مشهد بفاطمه ان الام وهي قبل ما تفتح التلفزيون تشوف الاعلان بتشغل موتسارت على، يعني فاهماني؟ يعني ممكن تزرعوا سورس ميوزك. انا بفضل بلاش تقعدي حاجه تدي توجيه مباشر لمخ اللي بيسمع. يعني مثلا بلاش تصادري مقدمه موسيقيه لام كلثوم او عبد الوهاب، لان هي تحدف اللي بيتفرج على الاغنيه على طول. عندك ناس زي عمر خيرت، مرسال خليفه، فتحي سلامه، جواهر مدفونه. هقول لك فين؟ في اواخر السبعينات واوائل الثمانينات هاني مهنا عمل شرايط كتير قوي مزيكا، بس موجوده معظمها على يوتيوب. لو كتبت موسيقى هاني مهنا هتلاقي كل شرايطه على يوتيوب. في خدعه انا كنت احيانا بستخدمها، مش هكذب عليكي، وانا صغير في مشاريع تخرج في معهد السينما،
زياد رحباني عاده مع كل البوم لفيروز بنحط تراك او تراكين انسترومنتال، وفي منهم تراكس بتبقى موفقه جدا. يعني انا اقول لك منهم في تراك مساعدة كامل خدته مقدمة برنامج في الراديو اسمه مطرفات ليلية في مصر. عماد الشاروني اللي هو الراجل اللي عامل أغنية كوكب تاني مدحت صبري عامل ألبوم أو ألبومين انسترومنتال ميوزك. ياسر عبد الرحمن عامل ألبوم أو ألبومين أزوال. من ناحية تانية ممكن تبتدي تفكري بقى في أفكار تانية، يعني مثلا هتلاقي في فنانين دلوقتي كتير جدا موجودين حتى على السوشيال ميديا بيعملوا كافرز أو اكوستيك كفر. دي نصيحه ليكم كلكم، كل ما كان الكونسبت بتاع السيناريو بتاعكم مش متحيز لمنطقه جغرافيه معينه او لمجتمع معين او لبلد معينه وبيتكلم على قضيه انسانيه، انتوا ممكن تعلوا ده بالمزيكا ان المزيكا كمان تكون محايده جدا. في اللحظه دي هتلاقوا ان الموسيقى الكلاسيك هي اكتر نوع موسيقى محايد طالما اللحن ما فيهوش حاجه فقعه بتديني احساس ببلد او بمجتمع او بفتره زمنيه معينه. دي الميزه دي ميزه في الكلاسيك ميوزك. السماعه الكويسه تجيب لي اكبر جزء من الصوت. فطبيعي السماعات الموبايلات بالذات اللي هي البيلت ان سبيكر مش الاير بيس بتبقى متوضبه بحيث تديني زي ملخص من كل حاجه، فيبدو الصوت لمخي ان هو رياليستيك بقدر الامكان. لكن لما باجي بسمع نفس الحاجه على سماعه هاي فيديليتي عاليه شويه ولا حاجه، ففور شور بيبقى في شورتج في بعض الترددات. الافضل ان انا لازم اتست البرودكت بتاعي على اكتر من سماعه. وخلي بالكم في ميزه وعيب في الزوم. الزوم نقي جدا حساس جدا، الجرافيتي بتاعته عاليه جدا والجيم بتاعته عاليه جدا. فانت هتبقي سامعه على الزوم زي الفل، هتيجي تحطي عليها سماعه ثانيه، السماعه الثانيه اوتوماتيكلي هترم هتعمل زي تريمنج كده للترددات، فهيبان الصوت مش. اولا لازم اظبط الجين، ما تبقاش الجين حساسه قوي، معليش يعني لا اعلي الجين قوي ولا اوطيها قوي. دي حاجه. الحاجه الثانيه في الايديت لازم اخد قرارات واضحه ولازم تكون عينه الصوت واضحه. يعني زي الموضوع الاوبرا، ما ينفعش الاوبرا يكون صوتها مايع او مش واضح او حاجه، لازم تكون الحاجه تكون صوتها مباشر وحاد وقوي. الافضل في الصوت ان انا اسجل سامبل عاليه واعمل لها زي ليشنج على البرنامج، غير لما تكون هي اوريدي ضعيفه مهما اديت لها فيتامينز ولا مش عارف ايه، مش في زنه ديستورشن نويز مش عارف ايه، كل ده نشيله ونوضبه على الكمبيوتر. لكن لو هي اوريدي ضعفانه وغريبه، وخلي بالك ممكن لو اتطورت تتطور لحاجه ثانيه. يعني ممكن يكون صوت ضعيف ومكبره يبان ان هو خبطه مش صوت اوكرا مثلا. وغير كده برضو يكون في عندنا اختيارات. يعني هنفترض ان صوت الاوكرا ده مش واضح قوي، اشوف اوكرا ثانيه يعني فاهماني، او باب تاني او وات ايفر. 220 اوكي يلا بينا. البيتر في الاول ده كويس قوي. انت ممكن ترجعي له، ترجعي لل 211 او 212 بس. انت ده عارفه انت ممكن تعملي ايه؟ لو خدتيه على الاوداسيتي وخدتي يعني بصي ادي كيك لوحدها، خدي كل كيك لوحدها في وفايه لوحدها، بعدين يجو تو ريبر هتعملي زي جريد من الكيكس دي كده كلها، كل كيك في تراك لوحدها بتكرر وتكررها عشوائيه او منظمه، وتوطي الصوت خالص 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 خالص. ممكن تدي زي خلفيه دبدبه something surreal happening، يعني تديكي عارفه حاجه مش درام لايت خالص فاهماني. او ممكن تدي احساس. فاكرين المشهد بتاع بانش درانك لاف بتاع ادم ساندلر بتاع الدرامر؟ يعني ممكن خدي هاتي 211 ده عايزه سيمتريك ريذم، يعني بيديني احساس ان انا I can easily count مع الاغنيه. لو انت خدتيه وحطيتيه على مسافات عشوائيه بعيده عن بعضها على اوداسيتي بس حتى من غير ريبر، هيديك احساس ان في العد مش مظبوط او انا مش عارف اعد مع الاغنيه، فممكن يدي احساس مزعج جدا. في بقى حاجه كمان، عايز كل واحد يرجع للحدوته بتاعته. خلاص لو في اي ملاحظات قلناها النهارده حاولوا تراجعوا عليها. اللي يهمني بقى اكتر عايز كل واحد يرسم خريطه للساوند ستيج زي مستطيل، وعاوز يحدد لي جغرافيه الاصوات ايه يمين وايه شمال. بصوا اللي هيحصل ايه، انا ممكن اعمل حاجات زي كده اهو، يا ده ممكن يدي احساس رياح او مطر او وات ايفر.
وبعدين بس هو التريبل مش شغال قوي. الوومينج اللي هو الفلات اي كيو خلاص. الفلات اي كيو ده لما بنعلي الهاي اي كيو بيدي اساسا ان زي يكون في هواء او تراب في الجو وبعدين في مطره نزلت، ده بيدي الاحساس ده. ونحاول نخترع مع بعض نغزل برجل حمار زي ما بيقولوا، يعني نشوف ايه الاوبشنز الموجوده قدامنا ونطلع افضل ناتج صوتي للمشهد. يفضل لو حد يكون عامل ستوري بورد لشغله برضه يكون كويس، يعني تدي كوميك اندرلايننج للدراماتيك كونسبت بتاعك، او ممكن تدي تركيز 100% مع الشاشه، توتال سايلنس. توتال سايلنس از ان توتال سايلنس. في الحاله دي انا ارشح لك سلو موشن لو حابه تعملي ده، يعني تعملي سيكونس صور ده سلو موشن. اوكي بس التيك مش بطال. هوريك هنعمل ايه دلوقتي. احنا ممكن ندي كمان 2 أو 3 امبليفيكيشن، ولو شلنا دول وعملنا كروس فيدز على ريبر ممكن نوصل لحاجه كويسه. يعني هنفترض دلوقتي في عندنا موضوع ان احنا مزنوقين في التراك ده معناش غيره، فهنحاول نتصرف بيه بشكل او باخر.